جوج ديال الوصفات سحرية اللي غادي ينفعوك خلال هاد الفترة الزمنية. الوقت اللي كيعاني بزاف الناس من مشكل ديال الكحة، السعال، البلغم، الانفلونزا، الرشح، وكذلك المناعة اللي كتكون قليلة او لا ضعيفة. معاناة اللي كيعانيوها بزاف الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الحساسية او عندهم مشكل ديال الحساسية، والربو، ضيق ديال التنفس، الالتهابات الرئوية وغيرها من المشاكل الصحية. ماشي غير وصفة وحدة اللي في الفيديو، انما جوج ديال الوصفات سحرية اللي غادي يهنيوك طول هاد المدة من هنايا حتى لشهر ماي ان شاء الله باذن الله. فرجة ممتعة وبقي معايا. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للمكون الأول ديالنا، هو مكون اللي معروف بالفوائد ديالو الكثيرة والعديدة، وتعتبر من بين النباتات أولا من بين الأشجار ديال الجنة، أنه ذكر في القرآن الكريم. كيخفض لنا نسبة الكوليسترول في الدم بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل ديال الكوليسترول في الدم، وهذه فوائد عامة بخصوص المكونات. كذلك كمنع لنا التخثر ديال الدورة الدموية، وكذلك ينفع في حالات ديال البرودة والروماتيزم وآلام الظهر والمفاصل وغيرها. ونبغي نقول لكم بأن هذه الحلقة راه فيها جوج ديال الوصفات، نتمنى أنكم تشوفوهم بزوج. كذلك كيحسن لنا الصحة ديالنا بشكل رهيب جدا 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 جدا، لأنه كيخلصنا من مجموعة ديال المشاكل الداخلية والخارجية، بحيث أنه ممكن نستعملوه حتى خارجيا بالنسبة لحل المشاكل ديال الشعر والتقوية ديالو، وكذلك حتى بالنسبة الناس اللي تعانيوا من مشكل ديال الصلع وتساقط الشعر. واكيد اكيد خدمنا به وصفات كثيره، وكيمنع ظهور الشعر الابيض بالنسبه للناس اللي كيف تنقولوا ما تيبغيوش نهائيا يكون فيهم الشيب. وهنا نبغي نقول لكم انه كاين بزاف ديال الاسباب ديال السعال مع البلغم، ماشي غير حاجه ولا جوج، بحال المرض الفيروسي اللي معروف كيف ما تنقولوا بنزلات البرد والانفلونزا، وكذلك تصرف المخاط على طريق الحلق، يعني ملي كتكون هذيك التلخيمه اعزكم الله. كذلك بالنسبه بعض المرات كيكون مشكل ديال التلوث، بحيث ان هذا التلوث كيؤدي المشكل ديال التلوث في المجاري التنفسيه المتصله بالرئتين، شيء اللي كيعطينا التهابات في الشعب الهوائيه، وكذلك تعطينا دي برونشيت في الصدر ديالنا، وبعض المرات لا قدر الله الا بقى هكا الحال كنوليو في مرض السل. هادشي علاش حاولوا انكم ديروا التحاليل ديالكم تعرفوا بعدا شنو النوع ديال هذا ديال البرد اللي عندكم، الى ما فاتكمش الحال على هاد الوصفات الطبيعيه، واكيد الادويه اللي ممكن انكم تاخذوها بالاستشاره ديال الطبيب ديالكم او لا كذلك الصيدلي. غادي ناخذ هنايا معلقه صغيره ديال الزنجبيل، وغادي نضيف عليه معلقه صغيره ديال العسل الحر. وهنايا بالنسبه لنوع ديال العسل تيتشترط انه يكون ضروري اما ديال الزعتر، الزكوم او لا كذلك الكاليبسوس، ضروري 1/3 ديال هاد الانواع ديال العسل، لانهم عندهم فعاليه كبيره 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 وبزاف. المرحله المواليه قبل ما نخدم الوصفه الثانيه، غادي ناخذ واحد نص حامضه اللي معروفه اول شيء انها غنيه بالفيتامين سي، كذلك كتقوي المناعه. وبالنسبه لهاد الوصفه البنات درتها حتى المش ديالي من بعد ما كنضربوا البرد، والحمد لله وشكر لله ليله واحده تخلص من هذاك المشكل ديال ديك التخرخيره اللي كتكون في الصدر، اولا هذاك المشكل ديال البحه ديال الصوت، وكذلك حتى هذاك المشكل ديال النيوف اللي تيكونوا دايزين. انا شخصيا من زمان كنعتمدها. العائله ديالي ملي كيبدا شهر شو تنبر، يعني كتبدا التغيرات ديال الجو حتى لشهر 3، يعني ولو ما تيضرهمش البرد كنديرها ليهم باش نتفادى المشاكل ديال المناعه تنزل، كذلك باش نتفادى المشاكل ديال يضربهم البرد. راه دابا نيت سمعتهم تيعطسوا حدايا، غادي نوض نوجدها ليهم.
خاصة الناس اللي عندهم ناس دي بريماتوري، وكذلك ناس اللي كتكون المناعة ديال الجسم ديالهم نازلة. غادي نضيف على الخليط الأول وغادا نخلط جيدا. نخلط هذا الخليط جيدا كيف كتشوفوا معايا. غادي ناخذ جوج ديال الكيسان. منساوش بانهم كاينين وصفات اخرى ومكونات اخرى كثيره اللي ممكن اننا نستعملوها، ولا غنقسموها في الحلقات القادمه ان شاء الله باذن الله. الا عجباتكم هاد النوع ديال الوصفات خليوها لينا في التعليق، واكيد سنكون في الخدمه وغادي نقدموها لكم. فوالا كيف كتشوفوا معايا، وغادي نضيف من بعد ماء غليان اولا الماء اللي غادي يكون طيب، اللي غادي يكون طالق السبوله. غادي نخلط هاد المكونات جيدا، عاد غندوز للوصفه الثانيه. غير هي بالنسبه لهاد الكاس ضروري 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 ما تغطيه باش ما تجيش منه هذوك الزيوت الطياره. اما بالنسبه للوصفه الثانيه غادي نحتاجو فيها احد المكونات اللي متواجد في كل دار وفي كل بيت، واكيد اكيد غادي نلقاوه عند كل سيده. ما نساوش بانه جد مهم بالنسبه لفقر الدم، وكذلك يكثر الكريات الحمراء، كذلك ينفعنا بالنسبه للمعده بحيث انه كيخلصنا من الحموضه الانتفاخ، وكيمنحك الشعور بالراحه، كيتعتبر كمزيل للالام وهاضم بشكل كبير. وماشي غير هادشي، انما كيساعد وكينظم لنا التنفس، لان عنده تاثير ايجابي على الجهاز التنفسي، وكيتعتبر مضاد حيوي طبيعي كيساعد على التخلص من تجمع السوائل المخاطيه في الصدر ديالكم. وهادشي علاش غنستعملوه في هاد الوصفه، انه الكمون. وكذلك كيعزز لنا الطاقه ديال الجسم ديالنا، بحيث انه كيساعد وكيحفز عملية الأيض وتيحارب البطء ديالها، الشيء اللي كيحسن لنا مستويات الطاقة وكيجعل الجسم كيحس بالتحسن. كذلك كيطرد السموم من الجسم، وكيسهل كذلك تنظيف المجاري والمسالك في الجسم ديالنا. وهنايا ضروري ما خصنا ناخذوه يكون بلدي ويكون جديد. غادي ناخذوه ونديروه في الشميشه مزيان تيتقرمل، ومن بعد في الشمس حتى كيتقرمل، ومن بعد كنطحنوه مزيان. وكناخذو هنا قطعه ديال الجبن، وهذيك وصفه اوليه، ممكن اننا نديرو وصفه اخرى. هنا معلقه كبيره، وغادا نخلط جيدا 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 هاد المكونات. هذيك وصفه اوليه، وممكن كذلك اننا ناخذوه ونضيفوه غير مع زيت الزيتون اللي بغيتوه يكون دقه قبطله كيف ما نقولوا. كناخذوه كنخلطوه مزيان. بالنسبه اللي درناه مع القطعه ديال الجبن، ما علينا غير ناخذوه نتناولوه هكا ونشربوا معاه كاس ديال الحليب اللي غادي يكون فايض وكذلك فيه العسل حر، اما ديال الزكوم اولا ديال الكاليبسوس. اما الا ما كانش فكنحاولوا الا درتي الوصفه الثانيه غتاخديها وغادي تفيضيها، تسخني شويه هذاك
زيت مع هاد المكونات ومن بعد غادا تناوليها. صدقيني غادي تهناي من الكحة للأبد، وغادي تهناي من السعال بإذن الله سبحانه وتعالى، وأكيد غادي تستافدي من الفوائد ديال المكونات اللي من بينها رفع المناعة ديال الجسم ديالك، وكذلك عدم معاناتك في هذا الفصل ديال تغير الجو من مجموعة ديال المشاكل الصحية اللي تقدر أنها تسبب لك ازعاج. وصلنا لنهايه ديال الحلقه ديالنا، ما بقى لي الا نودكم نقول لكم شكر خاص على المتابعه.